زيد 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 زيد. خويا السلام عليكم. هناك سيده خويا وقعت في المحطة ديال بنو تاشفين ديال الترامواي. انا كنت غادي غير عند مول المسمن ناكل نفطر بحال هكا، وحتى كنشوف هاد الناس مجموعين. ملي جيت لقيت الكاميو خويا ضارب الناس هنايا في ال station ديال الترام. الكاميو كله تبغاش ضرب station tram، ضرب النص فيها تقريبا. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يحسن عوانة حتى هو، والله يرحم اللي مات. هادشي اللي غنقول لك اخويا، صعيبة شوية. normalement خويا انا ما كنفهمش بزاف في قانون السير، ولكن ما كنظنش كاميو الطريق يمشي من طريق مضيقه بزاف ديال الترام، تكون عنده شي chemin ديالو ولا شي حاجة هكا، حيت هذه مزيره بزاف. انا ما عرفتش اللي مسؤول على هذه الامور، كنتمناو يتدخل يدير شي تحركات. راه كازا ولا فيها تحركات زوينين بزاف مؤخرا، يشوف هذه القضية ديال الرميك، حيت صراحة انا عندي شركة ولا شي حاجة نرموك راه مسؤولية، رموك هذاك فهمتي، ما نعطيش لاي واحد، ماشي اي واحد ويجي ويسوق لي انا رموك. الناس ماتوا صعيبة فهمتي. انا كنشوف ماشي كلشي، ولكن كاينين شي وحدين كيسوقوا الرميك غير مؤهلين، كاين دراري صغار كيجي كيركب في رموك، صعيبة صاحبي فهمتي. انا شفت جوج بعينيه، حاله لا يرثى لها، ما نقدرش نوصفها لكم، والله الا قلبي تفورش عليا. بقات في واحد المراة مسكينه شافت بنتها ميت. حيد لاخر، حيد لاخر، حيد لاخر. لا كان باقي هذيك الوقيته، راه وصل الكاميو، راه وصل الكاميو، كان خاص. زيد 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 زيد. خويا السلام عليكم. هناك سيده خويا وقعت في المحطة ديال بنو تاشفين ديال الترامواي. انا كنت غادي غير عند مول المسمن ناكل نفطر بحال هكا، وحتى كنشوف هاد الناس مجموعين. ملي جيت لقيت الكاميو خويا ضارب الناس هنايا في ال station ديال الترام. الكاميو كله تبغاش ضرب station tram، ضرب النص فيها تقريبا. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يحسن عوانة حتى هو، والله يرحم اللي مات. هادشي اللي غنقول لك اخويا، صعيبة شوية. normalement خويا انا ما كنفهمش بزاف في قانون السير، ولكن ما كنظنش كاميو الطريق يمشي من طريق مضيقه بزاف ديال الترام، تكون عنده شي chemin ديالو ولا شي حاجة هكا، حيت هذه مزيره بزاف. انا ما عرفتش اللي مسؤول على هذه الامور، كنتمناو يتدخل يدير شي تحركات. راه كازا ولا فيها تحركات زوينين بزاف مؤخرا، يشوف هذه القضية ديال الرميك، حيت صراحة انا عندي شركة ولا شي حاجة نرموك راه مسؤولية، رموك هذاك فهمتي، ما نعطيش لاي واحد، ماشي اي واحد ويجي ويسوق لي انا رموك. الناس ماتوا صعيبة فهمتي. انا كنشوف ماشي كلشي، ولكن كاينين شي وحدين كيسوقوا الرميك غير مؤهلين، كاين دراري صغار كيجي كيركب في رموك صعيبة اصاحبي فهمتي. انا شفت جوج بعينيه، حاله لا يرثى لها، ما نقدرش نوصفها لكم والله الا قلبي تفورش عليا. بقات في واحد المراة مسكينه شافت بنتها.